السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا مرة أخرى في فيديو جديد من سلسلة غادي نتعلم الفرنسية. درس اليوم إن شاء الله الرحمن الرحيم. في هذا الفيديو غادي نتعرفوا على لي ديتيرمينون بوسيسيف. جوج شفنا داك النهار رقم واحد، شفنا ديال singulier masculin féminin au pluriel. شفنا mon, ton, son, ma, ta, sa, mes, tes, ses. Aujourd'hui غادي نكملو على الدرس ديال لي بوسيسيف. غادي نشوفو notre, votre, leur, nos, vos, leur. غادي نبداو un exemple. Partons d'un exemple كما دايما. Nous avons un maître gentil. Nous avons un maître gentil. Nous avons عندنا إذا كنهضرو على راسنا un maître واحد المعلم. حنايا بينا بزاف عندنا واحد المعلم لطيف ظريف. Nous avons un maître gentil. إذن هاد الأستاذ ديالنا أو المعلم ديالنا comment il est كي داير. دونك إلا بغينا نختصرو الجملة كنعوضو بنوتغ. Notre maître est gentil. Notre maître est gentil. Donc nous avons كنحيدوها وكنديرو بلاصتها نوتغ. دونك نوتغ يعني شنو كدل على ان حنا بينا واحد المجموعة. حنايا بينا واحد المجموعة وعندنا شيء واحد مشترك. عندنا شيء ولا شخص واحد مشترك معنا حنا كاملين. اذا حنايا مثلا تلاميذ. شحال كاين من تلميذ؟ مثلا كاين 10 20 30 تلميذ. شحال كاين من استاذ؟ هاد التلاميذ هادو كلهم شحال عندهم من استاذ؟ عندهم استاذ واحد. اذا ملي غادي يهضروا ملي غيتكلموا كيسكيل فون دير شنو غادي يقولوا؟ نوتغ ماتغ اي جونتي. استاذنا لطيف. نوتغ ماتغ اي جونتي. نمروا للمثال الثاني. دابا غادي نهضروا مع انتم. vous avez une belle voiture. Vous avez une belle voiture. مثلا انت غادي تهضر مع الجيران ديالك ولا مع بزاف ديال شي جوج ولا ثلاثه ديال الناس تقول لهم عندكم سياره جميله. اذا هما شحال بيهم؟ واش واحد او لا بزاف؟ هما بيهم بزاف. دونك سون هما بلوريال يعني هما جمع بيهم بزاف. وشحال عندهم من سياره؟ عندهم سياره وحده. عندهم سياره وحده. اذا مجموعه من الاشخاص كيمتلكوا حاجه وحده وغادي نهضروا معاهم غنوجهوا لهم الخطاب. شنو غادي نقولوا لهم؟ votre voiture est belle. votre voiture est belle. دونك ملي غادي نهضروا على راسنا حنا الا كنا مجموعه وعندنا حاجه وحده كنقولوا نوطغ. الا هضرنا مع وجهنا الخطاب الاخرين وهضرنا معاهم وجهنا لهم الخطاب تكلمنا معاهم هما بهم بزاف وعندهم حاجه وحده غادي نقولوا لهم فوتغ. نقول لهم فوتغ. المثال الثالث لي زيليف. مثال ماشي حنايا وماشي انتم كنهضروا على هم يعني غايبين. لي زيليف اون اون غروند ايكول. لي زيليف اون اون غروند ايكول. لي زيليف بلوريال جمع بزاف. شحال عندهم من مدرسه؟ واش عندهم بزاف ديال المدارس؟ لا. اذا هادو اللي كنهضروا معاهم عندهم مدرسه وحده. اذا كلهم كيقراو في نفس المدرسه ديالهم كي دايره زوينه. دونك les élèves ont une grande école. اذا شنو غادي نهضروا معاهم؟ شنو نقولوا لهم؟ مدرستكم المدرسه ديالكم زوينه. votre غادي نهضروا عليهم هما ماشي على غادي نوجهوا لهم الخطاب هم. leur les élèves هي il يعني غايبين. leur école est belle. leur école est belle. اذا هما مجموعه بهم مجموعه ديال الاشخاص وعندهم حاجه وحده. هم مجموعه ديال الاشخاص وعندهم حاجه وحده غنقولوا لهم leur. دونك الا كنا حنايا كنهضروا على راسنا حنا بينا بزاف وعندنا واحد الحاجه كنقولوا لها نوتر. الا وجهنا الخطاب هضرنا مع شي وحدين مع شي مجموعه هضرنا لهم وجهنا لهم الخطاب خاطبناهم وتكلمنا معاهم حاضرين معنا غنقول لهم هما بهم بزاف وعندهم حاجه وحده نقول لهم فوتر. وإلا هضرنا على شي وحدين غايبين لي زيليف ولا كيكونوا هما غايبين وعندهم حاجه وحده غنقول لهم لور بلا اس. الا شفتوها راه ما عندهاش اس. ندوزو ليكزامبل الثاني. دائما في البوسيسيف
Nous avons des cahiers propres. Nous avons des cahiers propres. حنايا عندنا دفاتر نظيفة. إذا حنا بينا بزاف وعندنا بزاف ديال الدفاتر، حنا مجموعة وعندنا مجموعة ديال الدفاتر. واش عندنا دفتر واحد؟ إذا لا، عندنا مجموعة ديال الدفاتر. قبيله شفنا على أن عندنا أستاذ واحد، دابا لا، دابا عندنا بزاف، كل واحد عنده الدفتر ديالو أولا جوج دفاتر. إذا كاين واحد مجموعة ديال الدفاتر. حنا بينا مجموعة بلوريال والدفاتر بلوريال. دونك شنو غادي نقولوا؟ Nos cahiers sont propres. Nos cahiers sont propres. الدفاتر ديالنا كي دايرين نظافين. اذا كنديرو نو. واش غادي نديرو نوتر؟ الا قلنا نوتر يعني عندنا دفتر واحد. اذا حنا واش عندنا غير دفتر واحد؟ لا، حنا بينا بزاف مجموعه وعندنا مجموعه ديال الدفاتر. غادي نقولو نو كايي. كذلك بالنسبه الى هذا خاطبنا ولا تكلمنا مع الضمير ديال المتكلم الجمع الذي نهضروا معاه، ديال المخاطب، ضمير المخاطب الجمع، يعني انتم. شنو؟ vous avez des livres intéressants. vous avez des livres intéressants. انتم عندكم لديكم كتب شيقة. عندكم دي ليفغ هما الكتب الشيقة. اذا انتم يعني واحد المجموعة، كنخاطبوا مجموعة بهم بزاف. واش عندهم كتاب واحد؟ لا، اذا عندهم مجموعه ديال الكتب بلوريال. دونك هما بلوريال والكتب بلوريال. اذا ملي غادي نردوها غادي نستعملوا لادجيكتيف بوزيتيف ولا الديتيرمينون بوزيتيف. غادي نقولوا vos livres sont intéressants. vos livres sont intéressants. حنا بينا بزاف وعندنا بزاف ديال الاشياء كنقولوا نو. نتوما بكم بزاف وعندكم بزاف ديال الاشياء، مجموعه ديال الاشياء كنقولوا لها فو. دابا إلا انتقلنا للغائب، الضمير ديال الغائب هم les élèves ont des chiens méchants. les élèves التلاميذ، كل تلميذ جاب كلب ديال معاه مثلا او لا مربيه في الدار ولا. اذا عندهم بزاف، هما بزاف ديال التلاميذ وعندهم بزاف ديال الكلاب. دونك غادي نقولوا les élèves مجموعه ont des chiens méchants، كلاب شريره او لا صعيبه واعره. اذا شنو غادي نقولوا؟ leur. إلا لاحظتوا هنايا شنو غادي نقولوا؟ leurs chiens sont méchants. leurs chiens sont méchants. هذيك leur، شنو الفرق ما بين هاد leur هادي ولور الاخرى اللي شفنا سابقا؟ هادي عندها اس، الاخرى ما عندهاش اس. علاش الاخرى ما عندهاش اس؟ حيت هما مجموعه وعندهم حاجه وحده، بينما هادو مجموعه وعندهم بزاف ديال الاشياء. اذا كيمتلكوا بزاف ديال الاشياء، هما بهم كثره يعني جمع، وعندهم واحد المجموعه ديال الاشياء جمع. اذا عندهم اللي تما بجوج بهم عندهم بجوج بهم جمع. اذا شنو غادي نقولوا؟ لور، وخصنا نديروا لها اس، خصنا نديروا لها اس. اذا غادي نشوفوا هذا الجدول التجميعي اللي كنجمعوا فيه هذا الشيء. اذا الا شفتوا عندنا الخانه الاولى plusieurs personnes، عندنا بزاف ديال الاشخاص عندهم ان سول اوبجي، شيء واحد. اذا ملي كيكون عندنا مجموعه ديال الاشخاص وعندهم شيء واحد، ما هنايا مثلناه بالدراجه، اذا كنقولوا لها نوتر الا كنا حنا، والا كنتم انتم فوتر، والا كان الغائب مجموعه ديال الغائب، الجمع ديال الغائب كنقولوا لهم لور. اذا مجموعه ديال الاشخاص عندهم حاجه واحده. اذا شفنا الخانه الثانيه عندنا مجموعه ديال الاشخاص وعندهم مجموعه ديال الاشياء. تما عندنا 4 ديال الاشخاص عندهم 4 ديال الدراجات. اذا شنو غادي نقولوا؟ الا كنا حنايا نقولوا نو، حنايا بين 4 وعندنا 4 ديال الدراجات، غادي نقولوا نو فيلو. الا كنتم انتم بكم 4 ديال الاشخاص وعندكم 4 ديال الدراجات غنقولوا لها فو. والا كانوا هذوك الاشخاص غائبين، يعني كنهضروا عليهم، نتحدث عنهم، يعني كنتحدثوا عليهم ضمير الغائب، هما 4 وعندهم 4 ديال الدراجات او لا اكثر، غادي نقولوا لهم لور ونزيدوها اس. إذا غادي on passe à faire nos exercices comme d'habitude كما العادة نديرو التمارين ديالنا. إذا السؤال mais à la place des points notre, votre, leur, nos, vos, leur. إذا عندنا هنا واحد مجموعة ديال الجمل. vous avez une belle maison. أنتم لديكم بيت جميل أو منزل جميل.
إذا نتوما بزاف وعندكم حاجة وحدة. Nous avons une ville propre. حنا بينا بزاف. Nous avons عندنا مدينة نظيفة. حنا بينا بزاف وعندنا مدينة وحدة. Ces enfants ont des jouets rares. هؤلاء الأطفال كنهضروا عليهم، ماشي نحن ولا أنتم، لا كنهضروا على الغائب. هؤلاء الأطفال لديهم ألعاب نادرة. إذا هما بهم بزاف وعندهم بزاف د الألعاب. Vous avez de beaux vêtements. أنتم بكم بزاف الجمع وعندكم بزاف ديال الملابس الجميلة. Nous avons des amis magnifiques. حنا لدينا أصدقاء رائعين. حنا بينا بزاف وعندنا بزاف ديال الأصدقاء. Mes voisins ont une voiture neuve. Mes voisins هما الجيران ديالي. شنو عندهم؟ عندهم سيارة وحدة جديدة. عندهم سيارة وحدة جديدة. إذا غادي نشوفوا شنو غادي نديروا هنايا بالنسبة لي بوسيسيف. إذا التمرين حاولوا أنكم توقفوا الفيديو، خدموا التمرين على خاطركم، ومن بعد غادي نمروا للتصحيح. إذا وقفوا الفيديو باش نمروا للتصحيح. إذا ها لا كوريكسيون عندنا تصحيح ديال السؤال ديالنا. إذا Vous avez une belle maison. Votre maison est belle. علاش درنا فوتغ؟ لأنكم نتوما جمع بكم بزاف وعندكم حاجة وحدة. مغاديش نديرو فو، غنديرو فوتغ، لأن عندكم غير بيت واحد، منزل واحد، وانتم بكم بزاف. إذا غنقولو فوتغ. Nous avons une ville propre. حنا بينا بزاف وعندنا مدينة وحدة ديالنا، مدينة وحدة اللي ساكنين فيها. إذا غادي نقولو لها نوط، ما نقولوش نو، لأن إلا قلنا نو خص يكون عندنا بزاف د المدن. حنايا غير كاملين كنسكنو في مدينة وحدة. Ces enfants ont des jouets rares. إذا عندنا بزاف ديال الأطفال وعندهم بزاف د الألعاب. إذا leur avec S. Leur avec S. Leurs jouets sont rares. Vous avez de beaux vêtements. أنتم يعني جمع وعندكم واحد المجموعة د الملابس الجميلة. إذا أنتم جمع والملابس جمع. إذا vos vêtements sont beaux. vos vêtements ما نقولوش فوتر. إلا قلنا فوتر يعني عندكم غير شي لباس واحد. نتوما بكم بزاف وعندكم لباس واحد. لا، نتوما بكم بزاف وعندكم بزاف د الملابس. إذا نديرو فو. Nous avons des amis magnifiques. حنا جمع بينا بزاف وعندنا مجموعة ديال الأصدقاء. إذا حنا مجموعة وعندنا مجموعة ديال الأصدقاء. إذا غادي نقولو نو، ما نقولوش نوتخ. إلا قلنا نوتخ أمي غيكون عندنا غير صديق واحد. لا، حنا عندنا بزاف ديال الأصدقاء. نوز أمي. Mes voisins ont une voiture neuve. Mes voisins هما الجيران ديالي بزاف بيهم، مثلا 3 ولا 4 الأشخاص وعندهم سيارة وحدة. إذا غادي نديرو لهم leur voiture est neuve بلا اس، لأن درنا لهم اس خص يكون عندهم بزاف ديال السيارات، ولكن هنايا عندهم غير سيارة وحدة غادي نديرو لها leur sans اس. إذا شكرا على الانتباه ديالكم، نشكركم وكنتمنى أنكم تشاركوا في القناة وتدعمونا باللايك.